القصة كاملة كتدور على النجم ديالنا أشرف حكيمي والمدرب ديالو في باريس سان جيرمان لويس انريكي. اليوم سولوا المدرب على حكيمي اللي لعب شوية ديال الوقت ضد رين واتلانتيك بيلباو، والجواب ديال انريكي كان بحال شي لغز، كيهضر على الاحترام المتبادل والتقويم ديال الشهر وباللي كلشي خاصو يكون واجد باش يلعب. الرسالة واضحة ولا لا؟ بزاف ديال المحللين الرياضيين في المغرب واوروبا كيقولوا باللي انريكي ما عجبوش الحال من اللاعبين اللي مشاو للمنتخب ديالهم، وحكيمي واحد منهم، وخلى الفريق ديال باريس سان جيرمان ناقص. وداكشي علاش كنشوفوا حكيمي كيبدا على البنك في ماتشات مهمة. واش هذا عقاب؟ المشكل الكبير اللي كاين دابا هو باللي حكيمي رجع من المنتخب بواحد الحماس وجاهزيه كبار، ودابا كيلقى راسو ماشي هو الاختيار الاول للمدرب. الجماهير المغربية وحتى الباريزيه ما فاهمينش هاد الخطة ديال انريكي. حكيمي هو احسن لاعب في العالم في ال poste ديالو. الخلاصة، كيبان باللي المدرب بغى يرسل واحد ال message قاصح لجميع اللاعبين: مصلحة النادي هي الاولى، حتى شي واحد ما واخد بلاصتو. وهذا الشيء اللي خلى الدنيا مقلوبة. خاصنا نشوفوا الماتشات الجاية، واش المدرب غادي يرجع الثقة في حكيمي ويبدا به، ولا غادي يكمل في التقويم ديالو. الوقت بوحده مي غادي يجاوبنا.